Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allah سبحان الله بكرة وأصيلا. لا مخلصين له الدين، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. الله
وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه
له الدين مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا
مخلصين له الدين مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله
له الدين مخلصين له الدين مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده
إلا الله